السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم فطور مختلف ومتنوع اللي متكون من خبز ديال التورتيلا اولا خبز ديال الشاورما. غادي نرافق معاه الحمص، عندنا ملاوي معسلين ديال الزرع، صلصة ديال الطماطم، طيحان معمر بالكبدة، مخامر والمخ مشرمل، والفلافل مع صلصة مرافقة، سلطة. وعندنا شوربه ديال الملوخيه تلقاوها ديجا في فيديو قبل من هذا. بالصحه فطوركم. اول حاجه غادي نبداو بها هي التحضير ديال الخبز تورتيلا اولا الشاورما. بالنسبه للمقادير فاحنا نحتاجو 220 غرام ديال طحين فورس، ما يعادل 2 ديال الكؤوس ديال العنبه، معلقه صغيره ديال الزبده بدرجه حراره الغرفه ما يعادل 40 غرام، معلقه كبيره ديال الزيت بلديه، معلقه صغيره ديال خميره الحلويات، الملح، نص كاس ديال الحليب، والقليل من الماء للجمع الخليط. ناخذ الاناء نوضعوا فيه الطحين، الملح، الزبده، معلقه ديال زيت الزيتون، نص معلقه ديال الخميره، نص كاس ديال الحليب، وغادي نبداو نخلطوا العناصر مع بعضها. وغادي نبداو نضيفوا الماء بشكل تدريجي. بالنسبه للماء تقريبا واحد 3 ما بين 3 4 المعالق كبار ديال الماء اللي كنضيف. اذا كنبدا نجمع العجين تقريبا واحد 5 ديال الدقائق. اذا باش ما نطولش عليكم المهم تبقاو تعركوا مده ديال 5 دقائق ونتلاقاو باش نكملوا. من بعد ما عركت العجين ديالي كيجي على هذا الشكل هذا، ناخذ طاسه اولا اناء توضعوا فيه العجين وغادي نخليه يرتاح. غادي نخليه لمده ما بين نص ساعه حتى ساعه. من بعد ما ارتاحت ليا العجين ديال الخبز الشاورما غادي ناخذ العجين ونخرجوا منه كرات، نخرج منه 7 ديال الكرات. ونخرجوا كويرات. هادو هما الكرات ديالي تقريبا بشكل متساوي. غادي ناخذ كل كره نطلقوها، نديرو الطحين وكنطلقو. كيجي على هذا الشكل هذا رقاق وكنخليه على جنب. غادي نبقى نحط وحده على وحده حتى نساليهم 7 ونديرو المقله تسخن
خاصها تكون سخونه مزيان. على هذا الشكل هذا، وغادي نستمر بنفس الطريقه. غادي نوضع الخبز ديالي، كنحسب واحد 20 ثانيه وكنقلبو للجهه الثانيه. ديال الحمص هو كيتسلق، خصو يتسلق مزيان. الخبز ديال الشاورما ديالنا هو صار واجد، كنخليه مغطي بواحد المنديل. وغادي ندوزو دابا لتحضير الصلصه ديال الطماطم اللي غادي نرافقوها مع الطيحان. دونك كناخذوا 2 معالق ديال مطيشه ديال الحك، عندنا نص كنوره، ورق سيدنا موسى، شويه ديال الهريسه، الثومه والابزار والملحه والماء باش غادي نطلقوا مطيشه. وغادي نضيفوا الزيت، غادي نضيف العناصر اللي عندي كامله. وغادي نضيف واحد 2 ما بين 2 3 المعالق ديال الزيت مع لاصوص. من بعد ما طفيت عليها حيت لها وراق ديال سيدنا موسى، وغادي نخويها في الاناء ديال اللي غنقدم فيه. الصلصه صارت واجده اللي غنحتاجوها كمرافق للطيحان. الحمص من بعد ما سلقته مزيان فانا صفيته. عندي زلافه كبيره ديال الحمص هي اللي استعملت في المقادير. اذا غنخليه يقطع. ندوزو لتحضير الفلافل. غنحتاجو زلافه كبيره ديال الحمص مفزق ليله كامله. عندنا بصله صغيره قطعه على هذا الشكل هذا مربعات. غنديرو 2 معالق ديال زيت الزيتون، زلافه ديال قزبور ومعدنوس، 2 دروس ديال الثومه، عندنا كمون، الابزار، فلفله حمراء والملحه، عندنا 4 معالق ديال بيكين باودر ديال الصودا، وعندنا نص معلقه ديال خميره الحلويات، معلقه كبيره ديال العصير ديال الحامض، عندنا كاس صغير ديال لا شابلور، كاس العنبه، وبيضه وحده. هادو هما المقادير اللي نحتاجو لتحضير الفلافل. اذا خديت الطحانه درت فيها الحمص، غادي نضيف عليه البصله، 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، زلافه ديال القزبور ومعدنوس، وغادي نطحن هاد المكونات. اذا غادي نبداو نطحنو. ونحاولوا ندمجوا ديك العناصر باش اللي الفوق حتى هو يتطحن مزيان. بالشكل هذا. في نفس الوقت غادي نزيد الثومه، وغادي نزيد الملحه والفلفله حمراء والابزار والكمون. والخميره وبيكين باودر الصودا. غادي نضيفو البيضه، عصير ديال حامضه معلقه كبيره، وكاس ديال العنبه ديال لا شابلور.
نطحن الكل مره اخرى. وهنا كنكون تاكدت ان العناصر طحنوا ليا مزيان. الفلافل ديالنا كيصبحوا على هذا الشكل هذا. العجين ديالها كيفاش كيكون. غادي نخليها ترتاح لمده ديال ساعه قبل ما غادي نقليها. بعد ما نخليو الفلافل ديالنا يرتاحوا غادي نصاوبوا الصلصه المرافقه ديالها. عندي هنايا شويه القزبر ومعدنوس، الثومه، وغادي نديرو دانون مسوس، وغادي نزيدو معلقه صغيره ديال عصير ديال الحامض، وغادي نخلطوا هاد المكونات مع بعضها. الصلصه صبحات عندنا جاهزه. غادي نحتفظ بها في الثلاجه. انا الفلافل ديالي من بعد ما خرجتهم من الثلاجه خليتهم مده ديال ساعه كيرتاحوا. نحتاجو شويه ديال الجنجلان ابيض، السمسم الابيض. عندنا الفلافل كنصاوب دوائر على هذا الشكل هذا، اولا هذا الشكل هذا اللي كنديرو في الزنجلان بيض، وعاد كنقلي. من بعد ما سخنت ليا الزيت فغادي نرد الفلافل وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكرات كاملين. غادي نبدا نقلبهم. غنبدا نحيدهم وغادي نستمر. بالنسبه للعصير اللي غادي نرافقوه مع الفطور، فاحنا غنحتاجو لترو ديال الحليب، حبه وحده ديال الموز، حبات ديال التمر، عندي الزبيب واللوز والكركاع. في الخلاط غادي ندير الحليب وغادي نضيف عليه الفواكه والبنان والتمر. بالنسبه للعصير انا ما غاديش ندير السكر، نتوما كيبقى لكم الاختيار. وكيجي العصير على هذا الشكل هذا. بالنسبه للطحين فانا خديت الطحين الصغير ديال الغنمي. عندي كميه ديال الكبده، قزبور ومعدنوس، من الاحسن تكون كميه كثيره ديال القزبور ومعدنوس. عندي 2 فصاص ديال الثوم، الملح، شويه ديال الهريسه، كمون، فلفله حمراء، وغادي نزيد معلقه ديال الزيت. اذا اول حاجه غادي نقوم بها هي غادي ناخذ الكبده وغادي نديرها تسلق، ومن الاحسن نضيف واحد القطيره ديال الخل باش كتحيد داك الزفوره ديال الكبده. دابا الوقت اللي رديت فيه الكبده كتسلق باش نقطعها مربعات، غادي ناخذ الاناء اللي فيه القزبر ومعدنوس وغادي نضيف عليه الثومه، ملحه، هريسه، كمون، فلفله حمراء، وتقريبا معلقه كبيره ديال الزيت نباتيه. اللي متوفر عنده الشحمه من الاحسن ياخذ طريف ويحكو على هاد الخليط هذا، كتجي في المذاق رائع. انا ما متوفرش عندي دونك ما غاديش نديرها.
من بعد ما جمعت الخليط كامل غادي نخليه بيد ما الكبده تسلق ونضيفو من بعد ما نقطع الكبده مربعات. اذا دابا غادي ندوزو باش نحلو الطيحان. اذا كنحلو الطيحان غير من جهه باش من بعد كنخيطو على هذا الشكل هذا. الكبده هي تسلقات نقطعها مربعات صغار. من بعد ما سلقتها قطعتها مربعات وغادي نضيفها للخليط اللي ديجا وجدنا. هذه هي النتيجه النهائيه ديال الحشوه. غادي نعمر الطيحان. اذا كيف ما كتشوفوا كنعمر الطيحان بهذا الشكل هذا، وكنحاول ندير الحشوه بشكل متساوي، كل وحده غادي نحاول نزيد فيها، وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكبده اللي عندي. من بعد ما عمرتهم كيجيو على هذا الشكل هذا. دابا غادي نخيطهم. كنسدوه بهذا الشكل هذا غير بالخيط. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو لتحضير المخ، عندي هنايا 4 ديال المخ ديال الغنمي، قزبور، كمون، ثومه، الملحه، فلفله حمراء، نص كاس ديال العنبه ديال الزيت، عندي تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الخل. اذا اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي ناخذوا المخ، غادي نضيف عليه واحد الكاس ديال الماء، وغادي نردو طلع فيه واحد 2 غليات ونصفيه، ونكمل معكم الوصفه ديال المخ. من بعد ما طلعت فيه الغليه فانا طفيت البوطه غادي نصفيه. اذا ها المخ من بعد ما صفيته درتو في واحد الطويجن، ما عنديش طاجين صغير دونك وضعته في هذا. غادي ناخذ زلافه وغادي نوضع فيها المقادير اللي بقاو ليا كاملين ديال التوابل والقزبور. دابا غنديرو قزبور، وغادي نضيف الفلفله حمراء والكمون والملحه والثومه، الزيت والخل غادي نخليه ما نديروش دابا. نخلط هاد المكونات مع بعضها. وغادي نضيف كاس ديال الماء اللي عبرت به نيت الزيت، وغادي نخوي وغادي نرد الطاجين ديالي على نار مهيله. المخ ديالنا هو طاب. غادي نضيف الخل، نخليه يطلع واحد الغليه وعاد نطفي عليه. اذا ها المخ ديالنا من بعد ما طفيت عليه ديال هذا الشكل هذا. بالنسبه للحمص بالطحينه فاحنا غادي نحتاجو في المقادير عندنا زلافه كبيره ديال الحمص مسلوق مزيان، عندنا ثوم، كمون، ملحه، عصير ديال الحامض تقريبا عندنا 2 ديال المعالق كبار، وغادي نحتاجو كذلك 3 المعالق ديال الزيت بلديه و3 ديال المعالق ديال الطحينه. انا ناخذ الحمص نضيفوا عليهم الثوم والملحه والكمون، ثلاثة المعالق ديال الزيت بلديه، وغادي ناخذ 3 ديال المعالق من الطحينه،
وغادي نضيفو 2 معالق كبار ديال عصير ديال الحامض، وغادي نضيفو مكعبات ديال الثلج، نسيت ما قلتهاش لكم مع المقادير، تقريبا واحد 8 ديال القطع صغار. اذا الحمص جاهز كما كتشوفوا. اذا الحمص نتاكدوا من انه تطحن الشكل اللي بغينا. اذا غادي نخليه حتى نكمل التحضيرات اللي غادي نقدم كامله، وعاد غادي نديرو طبق ديال التقديم. اذا باش ما نطولش عليكم غادي نصاوب واحد شويه ديال المخمرات. بالنسبه للعجين رفيتها، حطيت لكم مخمر، انا خديت هنايا زلافه ديال الفينو، شويه ديال الملحه وشويه السنيده وقطيره ديال الزيت، وكنضيف الماء دافي وكنجمعوا الخليط. اذا الماء اللي عندي تبقى لي هنا، درت فيه خميره سريعه الذوبان، وغادي نبدا نضيف خميره من المخمر اللي درت دابا، فانا درتهم غير بالفينو ما درتش الزرع. حتى كتسمعوا طرطيقه بحال ديال المسكه، عاد كتعرفوا ان العجين تعرك مزيان. وغادي نوضع عليه العجين ديال المخمر وغادي نغطيه نخليه يرتاح. في نفس الوقت فانا غادي نصاوب معكم واحد الميويات باش ما يجيش كلشي مالح في الفطور. دونك نحاولوا نديروا مليويات معسلين نرافقوهم مع العصير. اذا ناخذوا عندي هنايا درت زلافه فيها الزرع، طحين ديال الزرع، درت الملحه وسنيده، عندي زلافه ديال الفينو، وعندي الماء دافي. تقدروا ديروا الفورس كيبقى لكم الاختيار. اذا عندي الماء دافي هو باش غادي نجمع الخليط. كيف ما كتشوفوا ما درتش خميره، درت الماء دافي والفينو والزرع والملحه شويه ديال سنيده صار واجد. غادي ناخذ واحد البلاطو ندهنو بشويه ديال الزيت ونشكل كويرات. كناخذ العجين ديال
ونخليهم على جنب يرتاحوا. اذا من بعد ما ارتاحنا العجين ديال المخامر غادي نطلقوا الخمر ديالنا. وغادي نبدا ندير بالطابع وغادي نكون دايره واحد السليه فيها منديل، وغادي نبدا نحطهم على هذا الشكل. انا على هذا الشكل هذا، وكنغطيهم ونخليهم واحد 10 دقائق يرتاحوا. اذا ها هما المخامر كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو من فوق مخاويين من الداخل. غادي نغطيهم ونخليهم على جنب. من بعد ما صوبت المخمرات انا رجعت باش نكمل معكم الملاوي من بعد ما ارتاحوا. انا هما ارتاحوا لنا نيات. نخلي النص مغطي والاخرين اللي نبدا بهم ناخذهم. خديت زلافه درت فيها الزبده ذوبتها وضفت الزيت. خديت زلافه واحده اخرى درت فيها السميده ودرت واحد نص خماره. دابا نخدمهم بالزبده والزيت. دابا غادي نبدا نطلق. لان هاد المليويات فانا نعسلهم باش نبداو بهم ان شاء الله فطورنا حلوين. غنعسلهم وعاد من بعد نقدم الطيحان والمخ والفلافل والحمص بالطحينه. اذا كنطلق الملوي ديالي بهذا الشكل هذا كما كتشوفوها. هو الملوي ديال الزرع ولكن طلق راسو ما كيتقطعش لينا. كنديروا شويه ديال السميده اذا بالنسبه للمقادير فانا غادي نعاود نكتبهم لكم في صندوق الوصف. باش ما يجيكمش الفيديو طويل غنحاول نكتب لكم الوصفات اللي درت كاملين في هذا الفيديو غنكتبهم لكم في صندوق ديال الوصف مرتبين، وانتم تختاروا اي وصفه من هذوك بغيتيو تحضروا. انا حاولت نجمع لكم فيديو واحد خامر ملاوي المخ مشرمل طيحان
الخبز ديال التورتيلا اولا ديال الشاورما، فلافل والحمص بالطحينه، وصلصه مرافقه مع الفلافل، وصلصه لاصوص طوماط ديال اللي غادي نرافقوها مع الطيح. هادشي كامل غادي تلقاوه في صندوق الوصف. وإلا عجبكم هادشي ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على الجرس، وتخليو لي التعليقات ديالكم. من بعد ما ساليتهم انا رجعت غطيتهم نيت بداك الميكا، درت المقله كتسخن، غادي نبدا ناخذ المي. هو ديجا راه كما شفتيو طلق راسو، وغادي نبدا نطيبهم. درت شويه ديال الزبده والزيت، الزلافه نيت اللي بقات ليا درت شويه في المقله، وعاد حطيت المربيه على هذا الشكل هذا. نديرها في المقله. والملاوي صاروا واجدين، دونك تتقرب المغرب وغادي نعسلهم. دابا بالنسبه للتقديم اللي غادي نقدم به الفلافل، خديت هاد الزليفه هادي غادي ندير فيها الصلصه اللي وجدت. ندير الفلافل درتهم على هاد الشكل بجوج اشكال، وهنا غادي ندير في الجنه ندير سلطه مرافقه. درنا على هاد الشكل هذا، درت السلطه، درت مطيشه، بصله، الخيار والمكور. وهذا هو الطبق النهائي ديال الفلافل بالصلصه المرافقه ديالو. المطيحين كيف ما كتشوفوا درتو في الميكا ديال الفران، غادي نخشيه دابا في الفران. دابا غادي نقاد حمص بالطحينه ديالي في الطبسيل. خديت الطبسيل هذا غادي ندير فيه. انا شكلت على شكل بحال شكل ورطه هنايا بهذه الطريقه. غادي ناخذ حبات ديال الحمص غادي نوضعهم درت الكورنيشون. غناخذ الكمون، نحاول ندير وحده فيها الكمون وحده فيها فلفله حمراء، وغادي نديرو فلفله حمراء. غادي ناخذو الجنجلان ابيض، بهذا الشكل هذا، وغادي نضيفو زيت بلديه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال الحمص الطحينه ديال هذا الشكل هذا. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري. دابا بالنسبه للخبز ديال الشاورما اولا ديال التورتيلا، فانا غادي نقدمو مع الحمص بهذا الشكل هذا. قطعته، كناخذ وحده وكنديرها على مقطع على 8 وكنزوق به. دونك كنكمل الطبسيل بنفس الطريقه. وهذا هو الطبق النهائي ديال الحمص مع الخبز ديال الشاورما.
بالنسبه للملاوي خديت معلقه كبيره ديال الزبده ذوبتها وزدت عليها العسل. غادي نعسل الملاوي ديالنا. الملاوي معسلين صاروا جاهزين. بالنسبه للطيحان فانا خرجته من الفران، والطيحان من بعد ما قدمته البصل ديالي جا على هذا الشكل هذا. درت عليه صلصه ديال الطماطم اللي حضرت من قبل، وبالصحه والراحه. الفطور ديالنا صار واجد. اذا كيف ما وعدتكم في الاول ديال الفيديو انني غنقدم لكم الفلافل مع صلصه مرافقه وسلطه، حمص بالطحينه، ورافقته بالخبز ديال الشاورما اولا خبز ديال التورتيلا، طيحان ديال الغنمي معمر بالكبده شرموله، صلصه ديال الطماطم مخمرات حجم متوسط، المخ مشرمل. وبالصحه فطوركم، وبالصحه فطوركم. صوبت الشوربه ديال الملوخيه والبصله. الا بغيتيو الوصفه ديالها ديجا حطيتها في الفيديو.